سمعتوا عن موضة التيك توك الجديدة، تشافي بالقطيعة؟ عم نسمع كتير TikTokers عم بخبرونا انه بدكن تتشافوا من الصدمات لازم تقاطعوا كل حدا بيأذيكن وتحطوا لهم حدود، حتى لو كان هيدا الحدا امك او بيك او خيك. وكتير منكم اخذوا القرار وبلشوا يقاطعوا الناس اللي بحبون ورسموا لهم حدود. سؤالي لإلكن، تشافيتوا؟ ارتحتوا من النق، بس هل فعلا ارتحتوا بعد ما سديتوا باب التواصل مع ناس بتحبوهم؟ أنا دكتور هدى شعبان، بشتغل مع مراهقين وأهله و adult من سنين، وشفت أشياء بتكسر القلب. ناس عم تمشي على نصيحة الترند وتضيع عيلتها وتضيع حياتها. أنا ما بشوف الحرية بالهروب، أنا بشوفها بالشجاعة، شجاعة المواجهة، شجاعة التفاهم، شجاعة التغيير، مش شجاعة القطيعة، لأنه القطيعة مش شفاء والأنانية مش تطور. خلينا نرجع نسمع بعض قبل ما نخسر بعض. التواصل هو الأهم، ولأنه التواصل هو الأهم علقوا بكلمة تواصل، وخلينا نشتغل شوي شوي تنرجع هيدي القيمة اللي بلشنا نخسرها.